صولجانه. أعيدوا إليه النياشين والموكب العسكري المهيب، أعيدوا له عنفوانه وبوق الدعاية والصور الحائطية في كل بيت وفي كل مبغى وفي كل حانة. أعيدوا له الخطب الملحمية تدوي بدون انقطاع، أعيدوا إليه لسانه، أعيدوا إليه الصبايا اللواتي تمرغن يوما على راحتيه وأشعلن في ليله وردهن الخجولة. أعيدوا إليه حسانه ليبدو إلها عظيما وسيما حكيما بوجه قسيم وعينين براقتين وشعر حرير يزيد افتتانه. أعيدوا إليه زمانه ولكنكم لن تعيدوا إليه الحصانة. سنرقص حول فخامته كل يوم عراة ونقذفه بالطماطم والجبنة الفاسدة بحفاظات أطفالنا البائسين وبالمهملات وأحذية المومسات بكل الكلام القبيح الفصيح ولعنتنا الخالدة ببقايا الكلاب العقورة والقطط الشاردة. فاخشعوا ما استطعتم وحجوا إليه وصلوا عليه بكل استكانة ولكنكم لن تعيدوا إليه الحصانة. لنغلق جميع الحسابات يا سادتي. أولا، من سيدفع فاتورة الجمر 50 عاما؟ أجل، قلت 50 عاما بكل فوائدها. لست أنسى دموع المهانة وأسماء من علقوا كالذبائح أو أسقطتهم على غفلة طلقات الخيانة. أنا لست أنسى، ولم يبق لي غير هذه القصائد أرفعها فوقكم مثل حبل العدالة، حينا أشد إلي وحينا أرد وأرخي عنانا. أجل أيها البائدون، بإمكانكم أن تعيدوا إليه الحياة إذا شاء رب الحياة، وما كان يوما له أو عليه على الرغم منا بإمكانكم أن تعيدوا إذا شئتم سيفه وحصانه، ولكنكم لن تعيدوا إليه الحصانة.